السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. دونك في هذا الفيديو نشوفوا ليكزارسيس الثاني ديال ديريفابيليتي اون ان بوين. دونك في هذا ديريفابيليتي اون ان بوين غنشوفوا ا غوش و ا دروات. اللي ما شافش الفيديو الاول يشوف الفيديو الاول عاد يرجع يشوف هادشي هذا. دونك كنا قلنا اف ديريفابل اون ا خاص تكون هاد لا ليميت اللي عطينا هذا ابارتونون ا ار. اف ديريفابل ا دروات دو ا خاص تكون هاد لا ليميت ا دروات دو ا خاص تكون ان ريال. Et chaque fois, donc, limite f dérivable à gauche, c'est-à-dire limite à gauche, ou la f dérivable à gauche, la limite à gauche, c'est un réel. Donc, je vais dire, d'abord, limite, comme, on a étudié la dérivabilité de f en x0. x0, on a a, x0, on a 0, x0, on a 3, x0, on a 2. Donc, on va l'exemple l'eau. Alors l'exemple l'eau, on a f de x, f de x, une fonction qui est définie par partie. Donc les fonctions je la continuité. Donc les fonctions définies par partie. Fonction l'eau, on a x au carré moins plus 3, fonction tienne x moins 1 plus 4. Là si x est supérieur à 1. Alors, cette fonction est diverse, on a cette fonction est une fonction définie par partie. حيت شحال كاينه من فونكسيون هنا كاينه فونكسيون وحده. هاد الفونكسيون هادي الا كان x inférieur 1 كنخدمو بالاكسبرسيون الاولى، الا كان x supérieur à 1 كنخدمو بالاكسبرسيون الثانيه. الا بغينا نحسبو ليماج ولا نحسبو لا ليميت ولا نديرو اي حاجه. Alors si x من 1 كنخدمو بالفونكسيون الاولى، الا كان x كبر من 1 كنخدمو بالفونكسيون الثانيه. دونك اون alors الا بغينا نشوفو لا ديريفابيليتي خاصنا نشوفو بعدا ا غوش ونشوفو ا دروات. نبداو مثلا ب ا غوش. alors فهاد لا ليميت ا غوش نشوفو ا غوش شنو غنديرو؟ اون ليميت نحسبو تو سامبلومون ليميت ا غوش ديال x0 اللي هي 1. دونك 1 موان ملي كنتكلمو على ا غوش يعني كنتكلمو على ليميت 1 موان. 1 moins est limite à gauche. Donc, c'est f de x moins f de 1 sur x moins 1. Alors, خاصنا نحسبو هاد لا ليميت اللي كتساوي ليميت x tend vers 1. f de x كنعوض بالإكسبرسيون ديالها. هنا واحد الفكرة بسيطة شنو معنات بعدا x tend vers à gauche ديال 1. معنى ديال x tend vers à gauche ديال 1 هادا خصكم نكونو عارفين المعنى ديال هادشي. Donc, x tend vers x tend vers 1 moins المعنى ديالها x inférieur 1. المعنى ديال هادي هو هذا x inférieur 1. x غنروح x tend vers 1 ولكن inférieur 1. المعنى ديال هذا هو هذا x tend vers 1 ولكن x inférieur 1. دونك هنا x inférieur 1 دونك كنمشي نشوف هنا في لي زيكسبرسيون شمن الفونكسيون اللي عندنا x inférieur 1 واش الاولى ولا الثانيه. الاولى هي اللي عندي x inférieur 1 alors غنخدم ليكسبرسيون الاولى. دونك اف ديال اكس غنعوضها بالاكسبرسيون الاولى ما غنعوضهاش بالاكسبرسيون الثانيه. موان اف ديال 1 حاجه اخرى اف ديال 1 باش كنحسبوها واش بالاكسبرسيون الاولى ولا الاكسبرسيون الثانيه كنحسبوها بهذيك العدد اللي كاين 1. فين كاين 1 واش هنا ولا هنا؟ هنا عندي او ايكال 1 سافو دير غنخدمو بهذيك الاكسبرسيون الاولى. الا حسبتي اف ديال 1 الا عوضتي هنا اف ديال 1 1 او كاري هي 1 بلس 3 هي 4 دونك غندير موان 4 على اكس موان 1. كما نحسب ديال الليميت عاديه وكأن ما عنديش ان موان ديال الليميت عاديه. الوغ هنا اكس او كاري غنحسب بلس 3 موان 4 هي موان 1 على اكس موان 1. وهنا كنعرف خاصني ندير ليدونتيتي روماركابل. الوغ اكس طون فيغ ان موان هادي ندير ايدونتيتي روماركابل هي اكس موان 1 فاكتور اكس بلس 1 على اكس موان 1 ونختزل اكس موان 1 مع اكس موان 1. الوغ فينالمون on trouve limite de x plus 1 x tend vers 1. ولا عوضت هنا x دونك هاد لا ليميت خصني نعوض. إلا عوضت 1 x ب 1 غنلقى 2 دونك هادشي ابارتيال r. دونك غنقول دونك f est dérivable à gauche درنا حيت لينا غير ليميت ا موان. الوغ درنا غير ليميت ا موان. هنا ما يمكنش تخدم الليميت في ما يمكنش تشوف الديريفابيليتي في 1 بالضبط. ضروري خصك دير ا غوش ا دروات. علاش؟ لان الفونكسيون شونج ديكسبرسيون
en 1 يعني à gauche de 1 كيكون عندنا une expression و à droite كيكون عندنا une autre expression وهادو هما لي فونكسيون اللي كنشوفو فيهم à gauche و à droite دايما ملي كنشوفو à gauche à droite في لي فونكسيون اللي كيكونوا بحال هكا ديفيني par partie اولا المهم l'expression كتبدل à gauche ديال 1 كتكون عندنا une expression à droite une autre expression. Alors f est dérivable à droite ou à gauche pardon de a à gauche de x0 اللي هي 1 et le nombre dérivé اللي كيترمز له g le nombre f prime هو le nombre dérivé f prime ديال ديك 1 غير هو كنرمزو g حيت درنا à gauche تساوي ديك لا ليميت اللي لقينا. شحال لا ليميت اللي لقينا هنا؟ حسبنا ليميت لقيناها 2 alors لقيناها 2 دونك غتكون اف بريم جي ديال 1 هي 2 هي لا ليميت اللي لقيت. هذا كيتسمى لو نومبر ديريفي ا غوش جي اف بريم جي ديال 1 يساوي 2. دابا نشوفو دابا درنا ا دروات درنا ا غوش دابا نشوفو ا دروات alors ا دروات شنو غادي نديرو؟ نفس الخدمه اون limite غنحسبو limite x tend vers 1 plus f de x moins f de 1 على x moins 1. هنا العكس إلا كان x tend vers 1 moins يعني x صغر من 1 إلا كان x tend vers 1 plus يعني x صغر كبر من 1. alors x tend vers 1 plus كيعني المعنى ديالها x tend vers 1 ولكن x كبر من 1. هذا هو المعنى ديال x tend vers 1 بلس. مزيان. شنو غادي نبدل هادي؟ اش من اكسبرسيون غنخدم؟ اكس الا كان كبر من 1 الاكسبرسيون الثانيه هي اللي عندي اكس كبر من 1 نخدم بالاكسبرسيون الثانيه. دونك غنعطيني ليميت اكس طون فيغ 1 بلس ديال اف دو اكس غنعوضها بالاكسبرسيون الثانيه غاسين ديال اكس موان 1 بلس 4 موان اف ديال 1 هنا اكس موان 1 و اف ديال 1 راه هي اللي حسبناها الاولى. اف ديال 1 كاينه ليماج وحده هي هذه اللي حسبناها في الاول. اف ديال 1 كنا لقيناها هي 4 حسبناها في ليكسبرسيون الاولى. ما يمكنش نحسب اف ديال 1 هنا يعني ماشي ملي كنحسب اف ديال 1 ممكن نحسبها جوج المرات صافي كنحسبها المره الاولى خدمت بها انا هي نفسها كتعاود هنا غير الليميت اللي كيبقاو يتبدلوا لي زيكسبرسيون. اما اف ديال 1 عندي او ايكال دونك دائما غنحسبها بهذه واخا انا كنحسب الليميت ديال هذه اف ديال 1 كنحسبها بالاولى لان الاولى هي اللي عندي فيها او ايكال. دونك اف ديال 1 هي 4 تمشي 4 مع 4 غتبقى هاد الليميت هذه ليميت x tend vers 1 plus racine de x moins 1 sur x moins 1. وهنا هاد لا ليميت هادي ضروري خصنا نبقاو عاقلين كيفاش كنحسبوها لان هاد ليكزامبل هذا كنصادفوه بزاف ديال المرات سورتو ملي كتكون اف ني با ديريفابل. الوغ من الاحسن نكونوا عارفين كيفاش نتعاملوا مع هاد لي ليميت من النوع هذا ملي كيكون غاسين على x moins 1 سواء كنديروا الكونجوغي كيف ما عارفين سواء ندخلوا الغاسين على كلشي. دونك دابا x moins 1 غيكون بوزيتيف حيت x tend vers 1 بلس ممكن نكتب x moins 1 او كاري وندير لا غاسين حتى هنا x moins 1. شنو درت الاو كاري ودرت لا غاسين بحال ما درت والو لان هاد لو نومبر هذا بوزيتيف. الا كان نيجاتيف حاجه اخرى كان نيجاتيف انا نخدم معكم واحد لوكا ملي كيكون نيجاتيف. الوغ دابا شنو غندير؟ غنشرك الغاسين على كلشي. عندي هنا غاسين وعندي هنا غاسين غنشرك لا غاسين على كلشي عطيني x moins 1 او كاري والفوق x moins 1 بحال شركت ليهم ديك لا غاسين. alors limite x tend vers 1 plus غادي نسامبليفي بواحد x moins 1 مع x moins 1 غيبقى لي 1 على x moins 1 وغنعوض ب 1 plus غتعطيني 1 على هادي لا عوضتي ب 1 plus 1 plus moins 1 هي 0 دونك 0 plus و 1 plus معروفة في لي ليميت هي بلس انفيني. مزيان 1 plus علاش بلس انفيني؟ لأن خدينا شي عدد قريب من 0 و 1 على 0 هذا خصنا نبقاو عاقلين عليها. عدد على 0 من غير 0 على 0 اللي فورم انديتيرميني اي عدد على 0 هي لانفيني. دونك il suffit de voir le signe ديال النيميراتور مع لو سين ديال الدينوميناتور. هنا واحد بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك بلس انفيني. دونك كيفاش لقينا هاد لا ليميت لقينا تساوي بلس انفيني. دونك غنكتب دونك f n'est pas dérivable n'est pas dérivable à droite de 1. وإلا كانت n'est pas dérivable à droite de 1 conclusion شنو هي لا conclusion؟ حيت قال لك étudier la dérivabilité ضروري خاصنا نديرو à gauche ونديرو à droite مي تقول on a
la conclusion, واش f dérivable en 1 ou là. On a f n'est pas dérivable à gauche, à droite. On a f n'est pas dérivable à droite. Donc il est qu'il n'est pas dérivable à droite, on n'est pas dérivable de le point. À droite de 1. Donc f n'est pas dérivable. فوقتاش قلنا كتكون dérivable في 1 خاص تكون dérivable à gauche ou dérivable à droite و عندنا le même nombre dérivé. alors حنا لقينا علاش ني با dérivable à droite لان لقينا ليميت في الاخر بلس انفيني. حنا فوقتاش كنا كنقولوا f dérivable الا حسبنا هاد لا ليميت هادي لقينا في الاخر عدد، ولكن حنا حسبنا هاد لا ليميت هادي. شوفوا هاد لي زيتاب لقينا في الاخر لانفيني. الا لقينا لانفيني كنقولوا f n'est pas dérivable. بالنسبه للانتربريتاسيون جيومتريك غنديرها في التمرين اخر. مزيان. alors conclusion, f comme f n'est pas dérivable à droite, donc n'est pas dérivable en 1. maintenant le deuxième exemple عندنا واحد لا فونكسيون هي هذه f de x حتى هي بسيطه. alors f de x عندنا 2x plus 1 الا كان x supérieur 0. f de x عندنا x plus 1 إلا كان x inférieur à 0. وقلنا هاد الفونكسيون هادي ديفيني باغ بارتي. x0 عطاونا هي alors x0 عطاونا هما 0. دونك في هاد ليكزومبل هذا حتى هي نفس الشيء. alors إلا بغينا نشوفو لا ديريفابيلتي خصنا نديرو à gauche و à droite. نبداو مثلا ب à droite نبداو à droite. ومن الأحسن هنا بقى تقول قلنا اول حاجه تحسب هي اف ديال 0 هو اف ديال اكس 0. اف ديال 0 واش غنحسب بالاولى ولا بالثانيه؟ غنشوف فين هي اللي فيها او ايكال. هذه هي اللي فيها او ايكال 0. دونك غنحسب بهاد ليكسبرسيون هادي. اف ديال 0 هي هاد ليكسبرسيون هادي. دونك هي 0 بلس 1 اللي هي راه حسبنا اف دو 0 هادي غنخدم بها في اغوش و ادغوات جوج. on a donc on calcule دابا هاد لا ليميت. on a limite f de x. قلنا الا بغينا نشوفو ديريفابيلتي اغوش او لا ادغوات نديرو ليميت في 0 بلس. الا بغينا اغوش نديرو في 0 موان. هنا في 0 x 0 هو 0. الا بغينا نشوفو لا ديريفابيلتي في 5 غنديرو ليميت 5 موان و 5 بلس. دونك شنو عطينا هاد لا ليميت هادي؟ عطينا ليميت قلنا x 0 بلس ديال f de x. نعوض f de x ليكسبرسيون ديالها في 0 بلس يعني x كبر من 0 و x اللي كبر من 0 هي هادي. دونك غناخد ليكسبرسيون الاولى 2x بلس 1 موان f de 0. f de 0 حسبتها هي 1 على x موان 0. باردون هنا موان f de 0 على x موان 0. هادي هي ديريفابيلتي. دونك ايكال x طون فيغ 0 بلس 2x غتمشي 1 مع 1 بقى 2x على x موان 0 هي x وغتمشي x مع x غتبقى هي 2. دونك كيسكون ديدوي هاد لا ليميت appartenant à R. دونك غتكون f est dérivable. ملي كنحسبو هاد لا ليميت وكنلقاو في الاخر عدد كنقولو f est dérivable à droite de 0. droite de 0 et وشنا هو لو نومبر ديريفي ولكن هاد المره دي حيت لو نومبر ديريفي à droite كندير f بريم دي ديال 0. هذا كيتسمى لو نومبر ديريفي à droite وهاد لا ليميت اللي لقيت هو 2. دابا نشوف لا ديريفابيلتي à gauche. دابا درنا à droite نشوفو دابا à gauche. à gauche. alors on a de même manière on a limite x tend vers 0 moins حيت درنا à gauche moins ديال f de x moins f ديال 0 sur x moins 0. وقلنا f ديال 0 حسبناها مره واحده ما غاديش نبقاو نعاودو نحسبوها chaque fois. donc 0 moins f de x غنعوضو ب f de x. دابا x tend vers 0 moins ça veut dire que x inférieur 0. اذا x الا كان inférieur 0 غنخدم ليكسبرسيون الثانيه اللي هي x plus 1 و f de 0 قلنا حسبناها في الاول. ها هي حسبناها. من الاحسن نبقاو دائما تحسبوها هي الاولى باش بلا ما نبقاو تعاودو الخدمه ديالها. على x moins 0 هي x نمشي 1 مع 1 غتبقى لنا ليميت x tend vers 0 moins ديال x على x وتمشي x مع x غتبقى هي 1 appartenant à R. إلا كانت appartenant à R غنقول donc f est dérivable à gauche de 0. Début la conclusion. Début la conclusion, ça veut dire faire de la conclusion. Wesh f dérivable ولا ماشي dérivable.
شفنا ادغوات لقيناها ديريفابل. هنا بعدا زدنا واحد الحاجه خصنا نزيدوها اف بريم لو نومبر ديريفي اغوش اف بريم جي شحال ديال زيرو هو ديك لا ليميت اللي لقيت اللي هو 1. الوغ قلنا دابا في هاد ليكزامبل لقينا اف ديريفابل ادغوات ولقينا اف ديريفابل اغوش. السؤال هو واش اف ديريفابل اون زيرو؟ لقيناها ديريفابل ادغوات ولقيناها ديريفابل اغوش، واش ممكن نستنتجو بانها ديريفابل اون زيرو؟ هنا ماشي بحال الكونتينيتي، خاصك تزيد تاكد من حاجه اخرى، ماشي صافي كونتينيو ادغوات كونتينيو اغوش دونك كونتينيو في ديك لو بوين. هنا لا، ديريفابيليتي خاصك تشوف واش لو ميم نومبر ديريفي. شحال لقيت لو نومبر ديريفي في الاول؟ 2. لو نومبر ديريفي في الثاني 1، دونك مختلفين. alors f n'est pas dérivable. شنو نقولو؟ on a f بريم g ديال زيرو كيخالف f بريم d ديال زيرو، دونك f n'est pas dérivable en زيرو. باش تكون dérivable دونك f قلنا n'est pas dérivable en زيرو. باش تكون dérivable خاص تكون ليميت اغوش كتساوي ليميت باردون، خاص تكون لو نومبر ديريفي اغوش كيساوي ليميت كيساوي لو نومبر ديريفي à droite. Donc n'est pas dérivable en zéro. مزيان. Troisième exemple. Alors, fait troisième exemple, on a f de x هي هادي. Donc on a f de x هي x moins 3 valeur absolue ديالها، وهنا x0 هي 3. Alors أول حاجة قلنا f de 0 شنو هي؟ f de 3 شنو هي؟ بقينا f ديال 3 دايما خصنا نحسبوها f de 3. 3 عاوتاني هنا هي 0 واخا. دابا لا ليميت on a شوفوا لا ديريفابيليتي في 3 on a limite x tend vers 3 et f de x moins f de 3 sur x moins 3 égale limite. بحال لا غادي نديرو دابا الديريفابيليتي ديال هاد الفونكسيون في 3 نعوضو بالفالور نعوضو ب f de x. f de x هي هادي فالور ابسولي ديال x moins 3 moins f de 3 إلا عوضتي ب 3 تلقى 0 على x moins 3. دونك إلا حسبنا هاد لا ليميت هادي x tend vers 3 عطينا الفالور ابسولي ديال x moins 3 على x moins 3. هنا واحد المسألة مهمة خصنا نعرفو، وباش تحيد الفالور ابسولي خاص داكشي اللي لداخل تعرف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هذا ان كور ديال ترون كومان اللي ما شافوش عنده مشكل كبير وبغا يمشي مزيان في الماط يعاود يشوف. الا طلع عليه قسم عين 4 ساعة ما خسر والو، راه عندي في لاشين. الوغ هاد لا ليميت هادي ليميت x طون فيغ 3 عندي الفالور ابسولي، وباش تحيد لا فالور ابسولي حيت باش تحسب هاد لا ليميت خاصك ضروري تحيد لا فالور ابسولي، وباش تحيد لا فالور ابسولي خاصك داكشي اللي لداخل تعرفو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا ما عرفتيش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف ما نقدروش نحيدو لا فالور ابسولي. دونك خصنا نعرفو داكشي اللي لداخل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مزيان. مي اكس موان 3 يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف، سا ديبون شنو؟ سا ديبون فين كنحسبو لا ليميت. الا كنا كنحسبوها في 3 بلس غيكون اكس موان 3 يكون بوزيتيف، الا كنا كنحسبوها في 3 موان اكس موان 3 يكون نيجاتيف. وانا نجوستيفي ليها. المهم هنا غتفهم بان راه خصك دير اغوش ودير ادغوط، واخا ما طلبهاش منك هو، ولكن اصلا تبقى عاقل عليها. يعني كوم تكنيك ملي يكون عندك الفالور ابسولي وتعوض فيها وتنعدم ديما خصك دير اغوش ودير ادغوط، لان هكا باش كتحيد الفالور ابسولي. الوغ غنديرو مثلا نسبقو ادغوط، دونك نديرو هنا ادغوط نرجعو هنا ونقولو ديرو ديريفابيليتي ادغوط ونشوفو عاوتاني اغوش. الوغ هاد ليميت الا كان ادغوط غتكون هي الليميت نحيد لا فالور ابسولي عادي. علاش؟ لان غيكون هادشي اللي لداخل الفالور ابسولي يكون بوزيتيف، كار غنقولها هنا كار الا كان x طون فيغ 3 موان 3 بلس غيكون x امبليك كو x كبر من 3 امبليك x موان 3 بوزيتيف. نديرها فهكا اونتر بارونتيز، هادي اون بون جوستيفيكاسيون ديال هادشي اللي درت. وهنا غتمشي x موان 3 مع x موان 3 غيبقى 1، تبقى لا ليميت ديال 1 اللي هي 1. دونك ابارتي الاخر حسبنا هاد لا ليميت ا droite دو 3 لقيناها 1 ابارتيان اخ، وقلنا ملي كنحسبوا هاد لا ليميت هادي وكنلقاوها 1 ريال كنقولوا f est dérivable. Donc f est dérivable. Donc f est dérivable en 3 à droite de 3 et
اف بريم دي ديال 3 هو هاد لا ليميت اللي لقيت. شحال لقيت في الاخر؟ لقيت 1. اف بريم دي ديال 3 شحال؟ هو 1. مزيان. maintenant نشوفو اغوش. اذا فهمنا بان خصنا نديرو اغوش و ادغوات. نشوفو دابا اغوش. نشوفو à gauche de 3. On a, alors on a la limite. On a limite f de x moins f de 3 sur x moins 3. X tend vers 3 moins. À gauche, il y a des 3 moins. Limite x tend vers 3 moins. f de x, la valeur absolue de x moins 3. F de 3, c'est bien, il y a 0. X moins 3. Il y a 3 moins. Égale limite x tend vers 3 moins. Et la valeur absolue de x moins 3. Elle est x moins 3. وهنا خاصنا نشوفو قلنا x moins 3 x tend vers 3 moins. alors x moins 3 غيكون نيجاتيف. دونك غادي الا حيدت الفالور ابسولي كندير موان. دائما كنحيدو لا فالور ابسولي كان داكشي اللي داخل نيجاتيف كنحيد لا فالور ابسولي كندير موان. نجوستيفي هنا علاش كار x tend vers 3 moins امبليك يعطينا امبليك هي كتعطينا زعما x غير من 3 امبليك x moins 3 يكون نيجاتيف. وانتوما عارفين دونك الا كانت شي حاجه لداخل الفالور ابسولي دو سكوند دوغري خصك دير ليها طابلو دو سين. هاد الخدمه ديال التأثير ما بقاتش خدامه الا كانت شي حاجه دو سكوند دوغري. دونك هنا اختزلو x moins 3 مع x moins 3 غتبقى لي ليميت ديال moins 1 x tend vers 3 moins وهادي راه هي moins 1 appartenant à R. donc f est dérivable à gauche de 3 حيت قلنا f prime شنو هو لو نومبر ديريفي à gauche f prime جي ديال 3 شحال هو موان 1. قلنا فوقاش كتكون f ديريفابل هي اللي لقينا هاد لا ليميت تتساوي عدد ما تتساويش لانفيني. دونك لاحظوا هنا لقينا هاد لا ليميت هنا في الاول هي 1 ادغوات لقينا هي 1 و اغوش لقينا هي 3 هي موان 1. دابا اسكو f est dérivable. نكتبو لا كونكلوزيون ديالنا. كونكلوزيون خلاصه ديال هادشي اللي درنا. واش اف ديريفابل ولا لا؟ هي تتحسب هادشي تكون درتيه في الاول لو نومبر ديريفي بحال هكا لو نومبر ديريفي باش تكون خدمه بارفي. الوغ الا قلنا الا كانوا فوقاش كتكون ديريفابل خصها تكون ديريفابل ا غوش و ديريفابل ا دروات او لو ميم نومبر ديريفي. ولكن هنا اون رومارك كو هاد لا ليميت في الاول عطاتني 1 و النومبر ديريفي الثاني هو موان 1. اون alors الا كانوا مختلفين كتكون ني با ديريفابل. on a f prime d ديال 3 différent de f prime g ديال 3 donc f n'est pas dérivable. f n'est pas dérivable en 3. alors f n'est pas dérivable en 3. مزيان. ننتقلوا دابا لو ديرني اكزامبل اللي عندنا. لو ديرني اكزامبل اللي عندنا هو هذا. الوغ في هاد ليكزامبل هذا عندي هاد لا فونكسيون هادي عندي f دو x ديفيني بهاد الطريقه هادي باغ بارتي حتى هي x moins 2 f دو x عندي الثانيه هي 2 moins x x الا كان supérieur à 2 مرة ثانية x الا كان inférieur. هنا ديرو وحده فيها ستراكت وحده ديرو مثلا هادي ستراكت رجعو هادي ستراكت وهادي او ايكال. الوغ شنو غنديرو هنا؟ نفس الشيء انا باينه الا بغينا نشوفو الديريفابيلتي في 2 لا فونكسيون شونج دو اكسبرسيون اون 2 دونك خاصنا نشوفو ا دروات ونشوفو ا غوش باش ما بديتي مزيان. ا دروات دو 2 on a limite x tend vers 2 plus حيت ا دروات داكشي درنا 2 plus f de x moins f de 2 sur x moins 2. الوغ هاد لا ليميت هادي الا بغينا نحسبوها باش نعوضو اف ديال 2 واش من الاولى ولا الثانيه اللي فيها او ايكال. فيما عودتي صحيح ولكن اللي فيها او ايكال
دونك هي الثانية. الوغ اف ديال اكس غنعوض اف دو اكس، اف اكس طون فيغ دو بلوس يعني اكس كبر من دو اللي فيها اكس كبر من دو. هنا اكس طون فيغ دو بلوس كاين اكس كبر من دو، فيها اكس كبر من دو راه هي الأولى، غاسين ديال اكس موان دو. ولكن اف ديال دو غنعوضوها بالثانية، لأن علاش اف ديال دو بغينا نحسبو ليماج ديال دو خصنا نشوفو فين هي اللي فيها او ايكال، فين داخل دو، واش داخلة دو هنا ولا هنا؟ هنا، دونك نحسبو بالثانية، غاسين دو موان دو نعوضوها بدو، يعني بغينا اف دو نعوضوها هنا بدو على اكس موان دو. دونك شنو غتعطينا هاد لا ليميت هادي؟ اكس طون فيغ دو بلوس غاسين ديال اكس موان دو موان زيرو سور اكس موان دو، ليميت x tend vers 2 plus racine ديال x moins 2 على x moins 2 égale limite x tend vers 2 plus. هنا هذا بوزيتيف دونك ممكن ندير غاسين عليه اولا ندير كونجوغي اللي بغيت. دونك هنا اللي بغينا نديرو ولكن واخا نديرو الكونجوغي. الكونجوغي حيت درنا اللي ما فهمش، اللي بغى يشوف الطريقه الاخرى يشوفها في يعاود يشوف الفيديو راه كاينه في ليكزومبل الاول. الوغ نديرو كونجوغي، نديرو هنا الطريقه ديال الكونجوغي. كونجوغي هو خصك تضرب في نفس الغاسين، تضرب الفوق في نفس الغاسين وتضرب لتحت. كونجوغي حيت الا كان غاسين واحد الكونجوغي ديالو راه هو نفسو، يبقى لك اكس موان دو هنا. باش الا نسيتي تبقى دير القضيه ديال الكونجوغي، والكونجوغي يبقى تضرب في نفس الغاسين. هنا غاسين في الغاسين كيعطيك هو الغاسين او كاري، هنا اكس موان دو وهنا اكس موان دو، وهادي اكس طون فيغ دو بلوس هادي كتمشي لاو كاري مع الغاسين كتبقى اكس موان دو على اكس موان دو فاكتور غاسين ديال اكس موان دو. هنا يمشي اكس موان دو مع اكس موان دو غتبقى ليميت ان على غاسين ديال اكس موان دو اكس طون فيغ دو بلوس. وإلا عوضتي هادي غتلقى ان على زيرو بلوس، حيت المقام على هو دو موان دو هي زيرو دونك زيرو بلوس، ان على زيرو بلوس هي بلوس انفيني. وحسبنا هاد لا ليميت ولقينا بلوس انفيني. alors on dit que f n'est pas dérivable avec le nombre, f n'est pas dérivable 1. Donc un boulot, donc f n'est pas dérivable, donc f n'est pas dérivable à droite de 2. هنا on déduit مباشرة بأن f راه n'est pas dérivable في دو، لأن اللي با ديريفابل ا دغوات ما تكونش ديريفابل حتى في دو. ولكن هو قالك ايتودي، ما قالكش اسكو. الا قالك اسكو كتسالي هنا، الا قالك واش اف ديريفابل في دو تقول لا نو، حيت اف ني با ديريفابل ا دغوات. حيت وقتاش كتكون ديريفابل في دو خص تكون ديريفابل ا دغوات و ديريفابل ا غوش وعندنا لو ميم نومبر ديريفي. مزيان. الوغ اون باس دابا ا غوش. علاش درنا ا غوش؟ لان قالك ايتودي ضروري خصك دير ا غوش ودير ا دغوات. الوغ ا غوش à gauche de 2, donc à gauche de 2, je dois dire on a, c'est limite à gauche, on a limite f de x moins f de 2 sur x moins 2, دائما limite de le taux de variation, دائما. Donc il a la limite à gauche, x tend vers 2 moins f de x, غادي نعوض f de x l'expression ديالها هي racine. هنا x tend vers 2 moins, alors je mets l'expression اللي غناخدو. x tend vers 2 moins يعني x ramène 2, يعني ناخدو l'expression الثانية, donc 2 moins x هنا. موان اف ديال دو، اف ديال دو راه ديما كنحسبوها بلي فيها او ايكال بالثانيه، اصلا لقينا زيرو في الاول بلا ما نعاودوها على اكس موان دو ايكال. دائما الله يرضيكم بداو بالليميت هادي، نبداو باف دو اكس، نبداو بهادي، نبداو باف دو اكس موان اف دو دو سور اكس موان دو. وهاد لا ليميت هادي نكملوها دو موان غاسين ديال دو موان اكس على اكس موان دو. هنا ممكن ندخلو الغاسين على كلشي، ممكن ندير الكونجوغي يلاه درتها، ندير دابا الفكره ندخل الغاسين على كلشي. الا لاحظ رد البال دو موان يعني هاد اكس موان دو غتكون نيجاتيف، وإلا كانت نيجاتيف غدير ليها واحد، دير ديك الفكره ديال اللي درنا قبيله، غدير اكس طون فيغ دو موان، حيت الا كانت نيجاتيف شنو غتكون فالور ابسولو ديال اكس موان دو؟ الا كان اكس موان دو نيجاتيف غتكون هي موان اكس موان دو، هادي هي لا فالور ابسولو. وإلا زدت درت واحد الموان، هاد الشيء هذا هو هذا. الخدمه هادي نتوما بقاو ديروها مباشره، مابقاش دير هاد السطر، انا نقول لكم السطور اللي مابقاوش ديروهم ممكن ديرهم ديريكت. وهاد موان اكس موان دو حيت بوزيتيف ممكن تسميها هي الفالور ابسولو اكس موان دو، حيت الفالور ابسولو اكس موان دو حيت اكس موان دو نيجاتيف،
الوغ الفالور ابسولي اكس موان دو غتكون هي موان اكس موان دو، داكشي علاش هادي عوضتها بهادي، والفوق غاسين ديال دو موان اكس. دونك نكمل ليميت اكس طون فيغ دو موان. شنو عندنا هنا؟ عندنا موان وهاد اكس موان دو الفالور ابسولي معروفة هي اكس موان دو لو تو او كاري. إلا كان او كاري لداخل معروفة هادي في الحساب، وحيدنا الاو كاري كنديرو الفالور ابسولي. دونك اكس موان دو تو او كاري الغاسين هي بحال درت الاو كاري ودرت الغاسين. وهنا اللي تيدوخ في هادشي هذا انا تنخدم غير مع واحد الفئة اللي غادي يشدو هادي، فئة اللي ما غندوش مشكل يخدم بالكونجوغي كيما خدمت في الاول، وغنلقاو ميم ليميت. نكملو دابا دو موان ليميت هاد موان هادي غنطلعها في الكسر، وغتولي نشرك الغاسين على كلشي، تولي دو موان اكس على اكس موان دو او كاري. غتولي ليميت اكس طون فيغ دو موان موان، نقلب هادي تولي نعمل بموان تولي اكس موان دو، وغتمشي مع واحد اكس موان دو، حيت اكس موان دو او كاري راه هي اكس موان دو فوا مضروبة في اكس موان دو، او نختزل ديريكت ماشي مشكل. وشنو غتعطيني دابا فينالمون؟ هاد لا ليميت غتعطيني هاد الريزولتا هذا. هاد لا ليميت شنو غتعطيني؟ غتعطيني ليميت اكس طون فيغ دو موان ديال اش موان، غتبقى لي هنا موان زان على اكس موان دو. شحال هادي؟ هادي موان، وهادي موان زان، ولكن هادي زيرو موان. موان زان على زيرو موان شحال؟ هي بلوس انفيني. الوغ موان وهنا بلوس انفيني، دونك شنو غتولي؟ غتولي هي موان لانفيني. لقينا هاد لا ليميت تساوي موان لانفيني، غنقول دونك دائما عدد على زيرو راه هي لانفيني. خصنا نعرفو غير واش زيرو موان ولا زيرو بلوس، ونشوفو غير لو سين الفوق مع التحت، الفوق نيجاتيف والتحت نيجاتيف غتكون بلوس انفيني، مع الموان هي موان لانفيني. اذا الفو فواغ هاد لو سين ديال الكسر هذا. دونك اف ني با، إلا لقينا لانفيني دونك اف ني با dérivable à gauche